عليكم السلام. ها وين دلال؟ غرفتها. يا ليت بترول وبدينك سيجار. انا اسفه يبا والله ما قصدتك سامحني. اسفه يبا. حسبي الله عليكم حسبي الله عليك من بنيه. زين اللي جيت انا زين اللي جيت وشفت عمايلك بنفسك. انا كنت ظالم هالمسيتينه غنيمه. ضحكتي علي وصدقتك يوم قلتي لي انها ظلمتك، لكن انت تنسفي الريج ولايه كامله. حسبي الله عليك. سامحني والله ما قصدتك يابا. ما عرفت. روح زين. انا لا اموت ولا اعرفك. هذه حياتك اللي اخترتيها انت وبالريش. تحملي نتائجها. ولي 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 سلام. والله هداك فهمني زين. لا حول ولا قوة الا بالله. يابا تعال بيك. الله عليك من ابنك. زين شي زين تكون زين. طبعا زين. مستانسه يعني من اللي سويتيه؟ وايد. زين بسيطه بسيطه يا غنمو. انا لك اذا ما خليتش قماشه ماني دلال. قومي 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 روحي المطبخ. يلا اليوم الاحد بالخدم كلهم شرفات سالم. يلا حبيبتي انا ما ادخل المطبخ لك لامثالك. لا انا ولا خواتي من عمر دخلنا مطبخ. يلا اهو روحي طبخي ونفخي وديري بالك سدي باب المطبخ عليك وانت تطبخين. ترى انا ما احب ريحه البصل تلوع كبدي. بسم الله بنت اللي فاكهته المفضله البصل ما تحب ريحه البصل. مالت عليك وعلى خواتك. لكن والله شرها مو عليك، شرها على سليمان اللي جابك وحطك عظم ببلعومي.